الفاعل الظاهر هو الضمير. هو درس اليوم تلاميذ المستوى الرابع. نحن اليوم في درس جديد في مادة التراكيب. الفاعل الظاهر والضمير. أولا نشرح عنوان هذا الدرس. الفاعل هو الذي يأتي بعد الفعل، وهو فاعل الفعل، أي الفاعل هو الذي يقوم بالفعل. ويأتي الفاعل ظاهرا، يكون اسما ظاهرا في الجملة أو ضميرا مستترا أو متصلا. مستتر غير موجود ولا يرى، ومستتر هي عكس ظاهر أو ضد ظاهر. أو متصلا يكون متصلا مع الفعل. نقرأ الآن هذه الجمل. قال الرجل الخبر. قال الرجل ظاهر، أي هو فعل ظاهر، هو فاعل ظاهر. قلنا الخبر، نون الجماعة اتصلت بالفعل، أي أصبح هنا فاعل متصل. قال الخبر هنا لا يرى وغير موجود الفاعل، أي هو مستتر، لهذا نسميه فاعل مستتر. والآن نمر إلى تمارين ألاحظ وأستكشف في كتاب المفيد في اللغة العربية للمستوى الرابع. أقرأ النص. تحب بسمة التصوير، تتعلم أصوله في النادي الصيفي. سمعتها تقول: التقطت صورا لغابة المعمورة، شاركت بها في معرض لتمثيل بلاد المغرب. أقرأ الجمل وأملأ الجدول. الجمل الفعلية: تحب بسمة التصوير. الفعل هو تحب، الفاعل بسمة، حركة الفاعل مرفوع أو الضمة. ما يدل على الفاعل؟ هل هذا الفاعل اسم ظاهر أو ضمير متصل أو ضمير مستتر؟ الفاعل هنا هو بسمة، لأنها هي التي قامت بالفعل وقامت أيضا بالمفعول به، أي هنا الفاعل بسمة وهو اسم ظاهر. التقطت صورا لغابة المعمورة. الفعل التقط، الفاعل التاء المتحركة، حركة الفاعل مرفوع. ما يدل على الفاعل؟ هل هو اسم ظاهر أم ضمير متصل أم ضمير مستتر؟ أين هو هنا الفاعل؟ هو التاء المتحركة، أي هنا اتصلت بالفعل، لهذا نسمي الفاعل ضمير متصل. تتعلم أصوله في النادي الصيفي. تتعلم هو الفاعل ضمير مستتر، حركة الفاعل غير موجودة لأنه أصلا ضمير مستتر. ما يدل على الفاعل؟ هل هو اسم ظاهر أم ضمير متصل أم ضمير مستتر؟ هنا الجواب ظاهر وواضح جدا، وهو ضمير مستتر. نضع علامة على ضمير مستتر. في الجملة الأولى: جاء الفاعل اسما ظاهرا مرفوعا فهو. إذا جاء الفاعل اسما ظاهر فيكون فاعل ظاهر. في الجملة الثانية: جاء الفاعل. هنا كيف جاء الفاعل؟ جاء متصلا مع الفعل، أي هنا جاء الفاعل متصلا. في الجملة الثالثة: الفاعل لم يأتي اسما ظاهرا ولا ضميرا متصلا، بل جاء مستترا. هنا الفاعل لديه فقط 3 ظواهر، هي ظاهر وضمير متصل وضمير مستتر، لهذا بل جاء ضميرا مستترا. الآن ننتقل إلى استنتج. في الجملة الفعلية يحتاج الفعل دائما إلى فاعل، ويأتي بعد الفعل ويأتي بعد الفعل، ويأتي إما اسما ظاهرا كما يأتي ضميرا متصلا أو ضميرا مستترا. الآن ننتقل إلى تمرين أطبق. أقرأ الجمل وأضع علامة في المكان المناسب. الجمل الفعلية: يلعب الولد الشطرنج. هل الفاعل هنا فاعل اسم ظاهر أم ضمير متصل أم ضمير مستتر؟ هنا الفاعل هو الولد. هل الولد ظاهر على هذه الجملة ويرى؟ نعم، فهو اسم ظاهر.
سبحت في المسبح. هل الفاعل اسم ظاهر أم ضمير متصل أم ضمير مستتر؟ هنا هل الفاعل يرى بالعين؟ لا. هل الفاعل متصل مع الفعل؟ نعم، إنه متصل مع الفعل. إذا هو ضمير متصل، الفاعل ضمير متصل، نضع علامة. ألصق الأوراق. هنا هل الفاعل موجود في الجملة ويرى؟ لا. هل الفاعل متصل مع الفعل؟ لا. هل الفاعل غير موجود ولا يرى؟ نعم، فهو فاعل ضمير مستتر. وإلى هنا ينتهي درس الفاعل الظاهر والضمير. أتمنى أن تكونوا فهمتم هذا الدرس، وشكرا.